أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة الفرقدين وياكم من مطار بغداد الدولي، وإحنا طبعا اليوم المجموعة من المنشدين برفقة المدير الفني الأستاذ كرار الساعدي جينا حتى نستقبل المنشد المبدع الملا علي الدلفي بعد عودته من الأردن. تعالوا ويانا ونكمل مشوارنا. وملا علي. ان شاء الله صحة وسلامه للمله، وهاي اخوته كلها هنا جاي تستقبله، وان شاء الله راح تشوفون فقرات حلوة وهاي الفقرة. إن شاء الله تعالوا ويانا. تروح وتسافر وعيش بعذاب، يا غالي دخيلك اموت بغيابك، تروح وتسافر وعيش بعذاب. مثل ما تشوفون اعزائنا المشاهدين، احنا الان بمطار بغداد. مو ملا علي؟ حبيبي، والله هاي اليوم ان شاء الله نستقبل ملا علي، وان شاء الله بوجودكم ان شاء الله. الله يخليكم الله. فؤاد. والله رمضان كريم ان شاء الله على الاخوة وجمهورنا الطيبين، وان شاء الله باستقبال ملا علي الدلفي. ان شاء الله. ما احمد زوره شرد وراي. حبيبي. ليش شارد؟ كل هلا بالملا، يا رب نتمنى له الصحة والعافية والسلامة إن شاء الله. يا رب. واحنا جايبين تحيات حبايبه واصدقائه وجمهوره ومعجبينه والاطمئنان عن حاله، مو ملا؟ بالضبط، هو ايش الشيء قد سالوا المهم. عليه بصفحتك؟ والله هواي سالوا، يعني هم دائما يسالون، يعني دائما احنا ان شاء الله group واحد، مثل ما يسالون على علي الدلفي يسالون على احمد الساعدي من يفتقدونه، يسالون على مصطفى الربيعي، يسالون عليك. خوته ما شاء الله. مفول. خلنا هسه اكو مفاجاة، احنا عندنا جد وجاينا اليوم. الجد الذهب. نرحب عليكم. رمضان كريم، صيام وعليكم وعلى مقبول. صيام اليوم ايضا مقبول إن انت شاء الله. جاي ويانا، الخير والبركة، تستقبل ملا اهلا علي. وسهلا بكم ملا علي، اهلا وسهلا، نتمنى عليه الشفاء العاجل والحمد لله على سلامة الوصول. ان شاء الله. اذا اعزائي المشاهدين، مثل ما تشوفون ولدنا ومنتظرين الملا حتى نستقبله ان شاء الله. القميص، القميص. وقبل القميص حسن مال اليوم. فاضل، القميص مال طيران مال مضيفين، ما احكي لكم. ثالث اقتصاد. عم. هذا دم الحلو. اعزائي المشاهدين، منتظرين الملا، وقبل لا نقدم له باقه الورد راح نقدم له تحياتكم ومحبتكم اللي استمرت طوال هاي الفترة. خليكم ويانا. على عيونك درب شوق وحمامه، على شفافك ورد يزهي ابتسامة، على خدودك غفة شامة ويتامه، يا المسافر ترد النفس سلام، يا المسافر ترد النفس سلام، يا مهدينا الصبر من غبشة صاحي، انتظرك ضوء فز الصباحي، على صدر الفجر ناشر وشاحي، طير وغربتك كسرت جناحي، طير وغربتك كسرت جناحي، تروح وتسافر وعيش بعذاب، يا غالي دخيلك اموت بغيابك، تروح وتسافر وعيش بعذاب. ملا علي حبيب قلبي، الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. الحمد لله على سلامتك. الله يحفظك. وربي يوفقك. الله يسلمك. انا احزنك على جمهورك اللي خلال هاي الايام ما بطل يسال عليك وعن صحتك، فكلمه لجمهورك من داخل مطار بغداد. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اشكر كل جهودكم واشكر كل شيء صراحة، ما يسعدني الكلام انا احكي، لو بقيت ايام عن هذا الموضوع، وهاي محبة الناس هي توفيق من الله سبحانه وتعالى، واللي اهم من عندها هي موقف اصدقائي اللي هو هذا راح اخليه وسام على صدري طول عمري، وان شاء الله ربي يوفقهم. ان شاء الله. جمهورك يحبك حب مو طبيعي وتستحق هاي المحبة. ملا علي كان شاهد وحاضر باستفساراتهم. والله هواي يسالون، والحمد لله على سلامتك، وما يهمنا اي شيء واي صعوبات بقدر ما تمنى صحتك، والحمد لله على سلامتك. إذن والباقه طلعت وين السترة وين؟ موت، فاضل. موت. هو الباقه وين؟ هو الوجه وردي، السترة وردية. لا، احمد بس، احمد، احمد. حتى الشنطة وردية. طبعا ملا، احمد، ايش تقول للملا بجيتها؟ والله انا كلش فرحان. الى وحشة طبعا، خاصة وياك. اكيد وحشة والعالم. اكيد. كلها بصفحة والعالم بصفحة. لا، تعرف العالم بس عن العالم؟ لا، لا. ايه، حتى مو صعب تعلم. هاي شوفته ما تتثمن. طبعا احمد اجوا اثنين شباب للقناة من الشعلة، يمكن شبعوا بكي بالقناة، ولد القناة كلهم يدرون، فبكي ودموعي بس يسالون عليك. هنيئا لك هاي محبة الله الجمهور. يسلمك يا حبيبي. والله انا صراحة. يعني احمد الله وشكره سبحانه وتعالى. الحمد لله والشكر. على هاي النعمة، وان شاء الله يا ربي ان شاء الله يقدرني وارد يعني ولو جزء معين من هذا اللي جاي يصير وياي لكم كلكم يعني ربي وكل يسلمك. الناس احنا اللي اخوتك سأل- واصدقائك وانت غالي علينا. طبعا هاي من المستحقات اللي قدمتها علي. المستحقات اللي قدمتها علي، اللي قدمها للوطن، اللي قدمها للمذهب. الاعمال كثيرة وهاي المسيرة الطويلة. يعني لابد هذا صدى بسيط هذا اللي قدمه. احسنت استاذ فاضل، احسنت احسنت ملا، نتمنى لك التوفيق ويانا، يعني يراد لك زفه، احنا بس شو نسوي بالمطار، يعني الشكر جزيل صارت الشكر علينا الوهلية. إيه، شكر جزيل الشكر لاخواننا بامن المطار، موظفين المطار، استاذ عبد العظيم اللي يسهلون دخولنا للمطار وعملية التصوير داخل المطار، ربي يوفقهم جميعا، وهاي بوسه شكر لهم الكل اخواننا بالمطار. استاذ قاسم الرافق من علي. على عيونك درب شوق وحمامة، على شفافك ورد يزهي ابتسامة، على خدودك غفة شامة ويتامة، يا المسافر ترد النفس سلام، يا المسافر ترد النفس سلام، يا مهدينا الصبر من غبشة صاحي، انتظرك ضوء بس الصباحي، على صدر الفجر ناشر وشاحي، طير وغربتك كسرت جناحي، طير وغربتك كسرت جناحي، تروح وتسافر وعيش بعذاب، يا غالي دخيلك اموت بغيابك، تروح وتسافر وعيش بعذاب، يا غالي دخيلك اموت بغيابك، انت بيا وحبك قدر، وانت بيا وانت بيا انا ضام ووجهك نهر، وانت بيا وانت بيا انا صحراء واسمك مطر، وانت بيا وانت بيا انا عش وكفك شجر، وانت بيا وانت بيا يسهرون اللي يحبونك اثاري، يتانونك نهر عاشق كناري، يقدموا لك نواظرهم جواري، يا جنة الله ورموشك حواري، يا جنة الله ورموشك حواري. ترافقني حلم ساحر خيالي، عليك من الصبح مشغول بالي، عنك يا مطر دايم سؤالي، بغيابك سأل حالي على حالي. مستمرين وياكم بهاي التغطية الخاصة باستضافه او استقبال الملا علي الدلفي. ملا علي، الجمهورك انه سمعنا اكو برنامج ان شاء الله راح تقدمه مباشر قناة الفرقدين. ان شاء الله. طبعا بالنسبة اللي مريت فيه واللي صار هو يعني شيء خارج عن الارادة. موضوع يعني صحتي ان شاء الله اليوم اول صرت احسن، والايام اللي مضت هي كان فرق، وان شاء الله اوعدهم يعني اعوضهم عن هذا الموضوع، والايام المقبلة القليلة ان شاء الله يعني بس شوية صرت تمام ان شاء الله تمام. راح اقدم برنامج على قناة الفرقدين، برنامج مختلف تماما، وبرنامج ان شاء الله راح تحبوه اكثر وتفاعلي اكثر. هو بوجودك اكيد يحبوه. اكيد الله يسلمك. وانا طبعا اشكر ادارة قناة الفرقدين على اللي يقدمونه، وبالاخص يعني الاخ بشار الساعدي ورتيجه كرار الساعدي اللي هم ذول اكثر من رغبة واكثر يعني ذول استقتلوا على وجودك بيناتنا اليوم وعلى هذا الاستقبال جيتك وعودتك للوطن. ان شاء الله والله كلكم تاج على الراس، والله يمكنني ان شاء الله كل ساعة عيده واقولها، بس ان شاء الله الله يمكنني ان شاء الله وارد ابالكم، لان انتم صراحة الان الانسان من يشوف اخوته واصدقائه قريبين منه وهذا الاهتمام يحس قيمة لنفسه. يحس قيمة يعني فانا قيمتي بوجودكم، قيمتي باللي تقدمونه الي، فاسال الله سبحانه وتعالى ما يحرمنا منكم. قيمتك باعمالك من علي الدلفي بالعطاء اللي قدمته، واذا كلمة علي زور. انا بس اريد اشوف احمد الساعدي. احمد الساعدي ايه والله تعال يمنا حمودي ابو ميامين. ابو ميامين ابو ميامين شياكه طالعه موت اليوم فرحان هو، حتى رد الدم بوجه احمد من طبعا احنا شايفين رد الدم بوجهه فرحان. استاذ فاضل اليوم القميص شوف الشياكه دمار. ترجع للجامعة يدرون بها. طالب جامعه ادارة واقتصاد، يجيب فيها قسم ثالث محاسبه. لا محاسبه ان شاء الله بيوم. مهندس الصوت الكبير الراقي سلوان، ان شاء الله اتمنى له الموفقيه، وكل الاخوة اليوم طبعا جايين، ومثل ما جاي يشوفون اعزائنا المشاهدين باستقبال المنشد الديني علي الدلفي، اخونا وحبيبنا الملحن صاحب الفضل يعني كثير على اخوتنا المنشدين، وهذا الانسان المثمر، وهذا اقل شيء نقدمه ان شاء الله، واحنا الظروف اقوى من يمنا ان شاء الله. مثل ما جاي نشوف احنا شايفين بنفسنا مرات اللي نسافر يصير بيك يا سامح الله homesick، حنين للوطن. مرض او يعني يعني ما تقدر، اذا بين اخوتك راح تقدر تستمر ان شاء الله. مثل ما قال ملا يوعدكم البرنامج حصل قريبا ان شاء الله. يعني انه احب اطمن الناس، والله صحتي الحمد لله تمام، الحمد لله احسن، وان شاء الله مثل ما وعدتكم ان شاء الله اقدم لكم برنامج، وبرنامج ايضا مثمر وتستاهلون عيوننا، لكن احيانا القدر شوية اصعب، لكن ان شاء الله صحتي تمام والحمد لله. ابو الفضل شو اسمه؟ استاذ فاضل. ايه كلك شعر، كلك شعر. بس اليوم ما اعرف شو الناس لانه الموقف يستحق. يعني قران احمد يا الله غريب على حب الناس عليه. مرتاح ما مأذي بشر، بارد قلب مثل النهر، لله الحمد شايل قلب ما عرف يكره بس يحب، غيمة ومشاعر ومطر، وابكع للعصافير اذا عالي الهوى يصير، بسيط بسيط وادفع القمره، وقلبه بعد على الفطرة، اللي يسولف على الكواغد ما يفهم حكي الفطرة. وان شاء الله ان شاء الله دائما ويانا، ان شاء الله دائما ويانا. القفله هاي القفله شلون مثل ابو ذيه من تقفلها باي دائما ويانا. احمد والله الجمهور شيء هو كاتب. اي يا الله ايش يعودني على غياب، اكو حب الموضوع، اكو حب، وانا بكل ساعة ولا صديق غبت مني ويا يبكي الوكيل موجود. الله سلوان، والله سلوان شخص والله نقول الحمد لله على سلامة المولد، والله يوفقهم مشتاقين لكم، ربي يسلمك. ان شاء الله من فؤاد نختم؟ اي ان شاء الله من فؤاد ناخذ من فؤاد. يلا من فؤاد. احسن على سلامتك قلبي مشتاقين. سمعنا شيء. قالوا شكو جمعة خير، قلنا الفرح مر بينا، اليوم انولد مهدينا، قالوا شكو جمعة خير، قالوا معاجز ما تصير، وش قد عمرها سنينا، قلنا احنا منتظرينا، قالوا ما عاجز مصير. الله. اذن اعزائي المشاهدين كانت واياكم هذه التغطية الخاصة من قناة الفرقدين لاستقبال المنشد المبدع الملا علي الدلفي، بوجود اخواننا واصدقائنا المبدعين المنشدين اصدقائنا الرائعين، فلكم كل المحبة، ويا رب يوفقكم على هاي المحبة والمصداقيه بتواصلكم مع مبدعينا، مع منشدينا، مع المتالقين اللي قدموا الكثير الكثير من اجل العراق ومن اجلكم. محبتنا لكم كبيرة لا تنقطع ولا تسعها الحدود، لكم كل المحبة حتى لقاء قادم ان شاء الله وتغطيه خاصة اخرى. نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، الى اللقاء. شكو جمعة خير، الفرح مر بي، وانولد مهدينا، شكو جمعة خير، لو معاجز ما تصير، قد عمرها سنين، احنا منتظرين، معاجز ما تصير. قالوا شكو جمعة خير، قلنا الفرح مر بينا، اليوم انولد مهدينا، قالوا شكو جمعة خير، قالوا ما عاجز ما تصير، وش قد عمرها سنينه، قلنا احنا منتظرينه، قالوا.